بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أهلا وسهلا متابعي قناة طريق المعالي التعليمية. فيديو جديد وحلقة جديدة من سلسلة تعليم القراءة والكتابة والإملاء، وهنشرح النهاردة مع بعض طريقة قراءة جمل بها مد بالألف. تابعوا معايا الحلقة للنهاية وما تنسوش اللايك، واللي أول مرة يشاهد قناتي يعمل اشتراك ويفعل الجرس عشان يوصله إشعار بكل جديد بينزل على القناة. أهلا وسهلا من جديد أصدقائي. في البداية قبل ما نبدأ في قراءة الجمل اللي هتظهر قدامنا دلوقتي، بأكد دايما على مراجعة حفظ الحركات الثلاثة: الفتحة والكسرة والضمة، وطبعا مراجعة مقاطع المد اللي شرحتها في حلقة قبل كده على القناة. نبدأ أصدقائي في القراءة مع بعض. الجملة الأولى هنقسمها إلى مقاطع صوتية زي ما اتعلمنا قبل كده باستخدام التهجي. يلا مع بعض. الكلمة الأولى، أول حرف هنا حركة قصيرة يبقى هننطقها بسرعة، كده نحسبها مقطع، يبقى الحركة القصيرة مقطع صوتي واحد، والمد مع الممدود مقطع صوتي. مرة تانية، حرف القاء مع ألف المد حركة طويلة صوت واحد، قا. من الأول، قا أسرع، قا أسرع، أقا. حرف الماء هنا عليه فتحة، المقطع الأخير في الكلمة هننطقه بسرعة، ما. هنحاول نجمع الكلمة كلها من الأول مع بعض. أقا ما. مرة تانية، أقام أسرع، أقام. آخر مرة بسرعة، أقام. الكلمة التانية مع بعض. حرف الصاء عليه فتحة حركة قصيرة يبقى ننطقه بسرعة، وده المقطع الأول، صاء. حرف اللام مع ألف المد مقطع صوتي واحد زي ما اتفقنا، المد مع الممدود مقطع صوتي بننطقه مرة واحدة، حركة طويلة، لا. من الأول، صلاة أسرع، صلاة أسرع، صلاة. المقطع اللي بعده حرف التاء عليه فتحة حركة قصيرة ننطقها بسرعة، تاء. الحرف الأخير حرف الهاء عليه ضمة، هو. هنجمعهم مع بعض، تهو. عايزين سرعة، تهو أسرع، تهو. كده احنا قسمنا الكلمة إلى جزئين، حرف الصاء مع المد الممدود، والمقطع الجزء الثاني حرف التاء مع الهاء. نبدأ نجمعهم مع بعض، صلاته. مرة تانية، صلاته أسرع، صلاته. طبعا في بعض المتعلمين ممكن ينسى قراءة الكلمة الأولى، فهنا بنطلب منه يرجع من الأول ينطق الكلمة الأولى مرة تانية بنفس الطريقة اللي فاتت. طيب هنجمع هنا الكلمتين مع بعض مرة واثنين وثلاثة، وطبعا آخر مرة بسرعة. أقام أسرع، أقام. الكلمة التانية معاها، صلاته، صلاته. نكرر مرة تانية، أقام صلاته أسرع، أقام صلاته. آخر مرة بسرعة، أقام صلاته. هنا لازم نتدرب على الانطلاق في القراءة أصدقائي، عشان بعد كده هندخل في جمل أطول. الجملة الثانية، المقطع الأول مد مع ممدود،
تا، حركة طويلة، تا. المقطع الثاني با، مرة تانية تابا، مرة تانية أسرع، تابا. الكلمة الثانية المقطع الأول حرف الواو عليه فتحة، حركة قصيرة ننطقها بسرعة، و. المقطع الثاني حرف الآ عليه فتحة ننطقها بسرعة، آ. يبقى الحركة القصيرة هنا مقطع. نبدأ ننطقهم مع بعض مرة تانية، و آ، أسرع، و آ. المقطع الثالث حرف الناء معاه مد ألف، يبقى هنفتح بقنا كتير، حركة طويلة، نا. هنحاول نجمع 3 مقاطع مع بعض، وأنا، وأنا، أسرع، وأنا. الحرف الأخير أو المقطع الأخير با، هنجمع كل المقاطع مع بعض، وأنابا، أسرع، وأنابا، أسرع، وأنابا. هنجمع الكلمة الأولى والثانية مع بعض، الجملة كلها، تاب وأناب، أسرع، تاب وأناب. إذا حد مننا نسي الكلمة الأولى يرجع يكرر الطريقة مرة تانية زي ما اتعلمنا قبل كده، عشان يقدر ينطق الكلمتين مع بعض وبسرعة. وبحب أكد كمان على نقطة مهمة أصدقائي، لازم نتدرب على قراءة جمل كتيرة فيها مد بالألف. يعني مش هنقدر نروح للخطوة اللي جاية إلا لما نأكد ونتقن كويس الخطوة اللي احنا فيها دلوقتي زي ما اتفقنا قبل كده. الجملة اللي بعدها، المقطع الأول هنا حرف الآ، حركة قصيرة ننطق بسرعة، آ. المقطع الثاني حرف الكا مع بعض، كا. الأول والثاني مع بعض، آكا. المقطع الأخير مد مع ممدود، حركة واحدة، صوت واحد، طويلة، لا. هنجمع 3 مقاطع مع بعض، آكا لا، آكا لا، أسرع، أكلا. الكلمة الثانية هنا كلمة طويلة شوية، لاحظوا هننطق مع بعض ازاي. حرف الطاء هو المقطع الأول عليه فتحة، حركة قصيرة ننطق بسرعة، طاء. المقطع الثاني مد مع ممدود زي ما اتفقنا، حركة طويلة، صوت واحد، عا. هنجمع المقطع الأول والثاني مع بعض، طاعا، طاعا. المقطع الثالث حرف الماء، حركة قصيرة ننطقها بسرعة، ما. المقطع الرابع حرف الهاء عليه ضمة، نضم بقنا وبسرعة، هو. المقطع الأخير حرف الماء معاه ألف مد، حركة طويلة، هنفتح بقنا كتير، ما. هنجمع الكلمة كلها مع بعض من الأول زي ما قسمناها مقاطع صوتية، ونبدأ نجمعها مع بعض. طاعا، طاعا، ما هو، ما هو، ما. مرة تانية، أسرع، عشان الكلمة تيجي معانا ننطق أسرع، طعامه ما، طعامه ما، أسرع، طعامه ما، طعامهما. يبقى بنكرر مرة واثنين وثلاثة لحد الكلمة ما تيجي معايا كاملة وصحيحة. هنجمع كده الكلمة الأولى والثانية مع بعض، جملة واحدة، أكلا طعامهما. هنكرر، أكلا طعامهما، أسرع، أكلا طعامهما. بنفس الطريقة في الجملة اللي بعد كده. عرفنا هنا إن الحركة القصيرة بننطقها بسرعة وبنعتبرها مقطع صوتي واحد، المد مع الممدود مقطع صوتي. طبعا لسه هنعرف بعد كده في مقاطع تانية في الكلمة. نبدأ، تا. المقطع الثاني مد مع ممدود، فا. الأول تا، فا، أسرع،
تفا. أسرع. تفا. المقطع الثالث حرف الهاء، حركة قصيرة ننطق بسرعة. هاء. من الأول نجمع الكلمة. تفاهة. أسرع. تفاهة. أسرع. تفاهة. هنجمع المقطع الأخير. ما. من الأول. تفاهما. أسرع. تفاهما. أسرع. تفاهما. الكلمة الثانية، المقطع الأول حرف الواء عليه فتحة يعني حركة قصيرة ننطق بسرعة. و. المقطع الثاني حرف التاء. تاء. هنجمع المقطع الأول والثاني مع بعض. وتاء. أسرع. وتاء. المقطع الثالث مد مع ممدود، حرف الصاء مع ألف المد، حركة طويلة هنفتح بقنا كتير. صا. من الأول المقطع الأول والثاني والثالث هنجمعهم مع بعض. وتصا. أسرع. وتصا. أسرع. وتصا. المقطع اللي بعده حرف اللا، حركة قصيرة هننطقها بسرعة. لا. هنبدأ ننطق المقطع الأول والثاني والثالث والرابع مع بعض مرة واثنين وثلاثة لحد ما نجمعهم. وتصالا. أسرع. وتصالا. آخر مرة. أسرع. وتصالا. المقطع الأخير حرف الحاء معاه ألف ماد يعني حركة طويلة هنفتح بقنا كتير. حا. هنجمع كل المقاطع مع بعض. وتصالحا. أسرع. وتصالحا. أسرع. وتصالحا. هنجمع الكلمة الأولى والتانية مع بعض عشان ننطقها بشكل سريع. وإذا نسينا الكلمة الأولى مثلا بنرجع ننطقها من تاني ونكرر زي ما اتعلمنا. تفاهما. الكلمة التانية. وتصالحا. أسرع. تفاهما وتصالحا. أسرع. تفاهما وتصالحا. هي دي الطريقة اللي نتعلم بيها القراءة وازاي ننطلق في القراءة بعد كده. فلازم نتدرب على الانطلاق في القراءة أصدقائي. وبكده تكون حلقة النهاردة انتهت أصدقائي. بتمنى الحلقة تعجبكم ومتنسوش اللايك والسبسكرايب. وشكرا جدا لكم على تعليقاتكم الجميلة ودعمكم للقناة. وإن شاء الله نلتقي في حلقة جديدة وشرح الألف اللينة. انتظروني أصدقائي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.